الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي بلغنا رمضان وبلغنا العشر الأواخر وبلغنا ليلة 27 وهي أرجى ليالي العشر أن تكون ليلة القدر. فأسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم ممن شهدوا هذه الليلة وممن قاموها إيمانا واحتسابا فتقبل الله منهم فغفر لهم ما تقدم من ذنوبهم. ليلة القدر أفضل الليالي على الإطلاق، لا تشبهها ليلة من الليالي. فيها أنزل الله القرآن الكريم، وباسمها تنزلت سورة كاملة في كتاب الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا يتحدث هو الله عز وجل، يعني وهذا ضمير العظمة، والله جل وعلا يعني قد يتحدث بضمير العظمة لأنه أعظم من كل شيء، فعندما يتحدث عن نفسه جل جلاله ويتحدث عن ذاته المقدسة بضمير العظمة، يعني لأنه العظيم الذي ليس فوقه شيء. وهذه الصيغة تكررت في القرآن الكريم: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. يعني قد يتحدث الله جل وعلا عن ذاته بصيغة المفرد لأنه الواحد الأحد الفرد الصمد، فباعتبار الصفة يأتي ضمير العظمة، وباعتبار الوحدانية يأتي ضمير الواحد. يا موسى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إنني أنا الله، إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنا أنزلناه، والضمير هنا باتفاق أهل التفسير المقصود به من؟ القرآن الكريم. لكن هنا سؤال: القرآن الكريم كان يتنزل على مدى سنين البعثة كلها، فما معنى قوله تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر؟ أي ابتدأ نزوله في ليلة القدر. اقرأ باسم ربك الذي خلق تنزل في رمضان في ليلة القدر، ابتدأ نزوله في هذه الليلة، ثم تتابع نزوله بعد ذلك منجما حسب الوقائع والأحداث، تثبيتا لفؤاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك أي أنزلناه منجما لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. في قول آخر قوي عن ابن عباس في تفسير نزول القرآن في ليلة القدر أنه أنزل جملة واحدة في بيت العزة في السماء الدنيا في ليلة القدر، ثم منها تنزل مفرقا ومنجما حسب الوقائع والأحداث. في كل سماء بيت للملائكة يتعبدون فيه، ففي السماء الدنيا بيت العزة كأنه مسجد للملائكة. السماء السابعة البيت المعمور وهو بمحاذاة الكعبة، وقد صح أنه يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إلى يوم القيامة. من دخل مرة لا يرجع إلى يوم القيامة منذ أن خلق الله الخلق. وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. القدر تعني الشرف، المنزلة، المكانة، ليلة عظيمة، منزلة رفيعة وعالية، أو أن القدر من التقدير، أن الله جل وعلا قال فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا. والمعنيان صحيحان، فإن هذه الليلة فيها يفرق كل أمر حكيم.
حكيم كما أخبر ربنا جل جلاله، يستنسخ من اللوح المحفوظ في هذه الليلة ما يكون في العام القادم. وأيضا هي ليلة ذات القدر، ذات منزلة عظيمة ومكانة رفيعة عالية لا تدانيها ليلة أخرى من ليالي العمر. وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر صيغة تتكرر في القرآن الكريم، لها نظائر يراد بها التفخيم والتعظيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. نعم، وهنا وما أدراك ما ليلة القدر صيغة تدل على التفخيم والتعظيم، أي ما أعلمك بهذه الليلة، بمنزلتها، بشرفها، بمكانتها. ثم شرع الله جل وعلا يخبره أنها ليلة عظيمة خير من 1000 شهر. القرطبي له لطيفة كده تفسيرية، يقول كل حاجة في القرآن وما أدراك فإن الله قد أدرى نبيه، لكن وما يدريك لم يدر الله نبيه. يسألك الناس عن الساعة تقول إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. الله جل وعلا لم يدر نبيه متى تكون الساعة، فقال بالاستقراء كده إن كل وما أدراك الله قد أدرى نبيه، وما يدريك لم يدري عز وجل. وما أدراك ما ليلة القدر، وجواب الاستفهام ليلة القدر خير من 1000 شهر. خيرية هنا ثواب العمل فيها، وما ينزل الله تعالى فيها من السلام والخير والبركة على الأمة، وأن من قامها إيمانا واحتسابا وهي ليلة واحدة وغفر له ما تقدم من ذنبه. تنزل الملائكة، ونزول الملائكة إلى الأرض يعني الخير والرحمة والبركة والرزق والسعة والسلامة والروح. الروح من الملائكة، لكن الله أفرده بالذكر تنويها على منزلته العلية وعلى مكانته السامية الرفيعة. ذكر الخاص بعد العام إنما يدل على التعظيم والتنويه بعظيم شأنه ورفيع منزلته ومكانته. اللهم اهدنا فيمن هديت يا رب العالمين. بإذن ربهم. الإذن في القرآن الكريم يطلق على الإذن الشرعي وعلى الإذن الكوني. الإذن الشرعي الذي يرجع إلى التحليل والتحرير، كقوله تعالى شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، أي ما لم يشرعه الله عز وجل. فالإذن هنا إيه؟ إذن شرعي يرجع إلى الحلال والحرام. لكن في إذن آخر، إذن كوني يرجع إلى أقدار الله جل وعلا وما يقضيه وما سبق به علمه وسطر في اللوح المحفوظ قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. ففي هذه السورة، في هذه الآية، المقصود الإذن الكوني وليس الإذن الشرعي. من كل أمر الله جل وعلا أطلقه أفهمه، وهذا إطلاق إنما يدل على التعميم ويدل على التكثير ويدل على التفهيم من كل أمر. ثم قال ربي جل وعلا سلام هي. إن نزول الملائكة إلى الأرض إنما يقترن بالسلام، الخير، البركة، الرزق، المغفرة، الرحمة، التوسعة، والسلامة من البلايا والرزايا. في هذه الليلة أكثر ليالي العام سلاما. طبعا قد يقع فيها، لأنه لا يزال الشر موجودا ولا يزال البغي موجودا ولا يزال الظلم موجودا، لكن هذه الليلة إذا قولت بغيرها من الليالي فهي سلام حتى مطلع الفجر. لقد سبق أحبتي أن ليلة القدر إنما هي في الأوتار أو في الوتر من العشر الأواخر.
أرجاها هذه الليلة ليلة 27. وكثير من أهل العلم جمع بين النصوص التي يوهم ظاهرها التعارض، قال إنها ليلة متنقلة ليست لها ثبات في ليلة واحدة. النبي صلى الله عليه وسلم أريها ليلة 21 في رؤية منامية، في هذا العام كانت ليلة 21، مش في كل عام ليلة 21، فهي متنقلة من ليلة إلى أخرى. والعلة في إخفائها ليجتهد الناس في التمسك والتعبد لله عز وجل في هذه الليالي المعدودات. يعني العاجز من عجز أن يقوم لله 10 ليالي لكي يغنم هذا الأجر العظيم والثواب الجزيل من الله سبحانه وتعالى، ليدرك بين هذه الليالي قيام ليلة القدر. في حاجة بتحصل عند إخواننا في المشرق، إن يحرص يدي عمرة ليلة 27. العمرة عمل جميل، والعمرة إلى العمرة ورمضان إلى رمضان والحج إلى الحج مكفرات لما بينهم، لكن تحري العمرة في ليلة 27 ليس عليه دليل، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم كان في مكة ليلة 27 عام الفتح ولم يعتمر، وهو أحرص الناس على الخير وأحرص الناس على مرضاة ربه عز وجل. هذه الليلة تحيا بالذكر، بالقيام، بالتهجد، بقراءة القرآن، بالدعاء، بالاستغفار. هذه هي عبودية هذه الليلة، وأن تبدأها بالتوبة، بالتخفف، التخلص من المظالم والأعباء، بصلة الأرحام، استغفار، الذكر، دعاء، قراءة القرآن، أن تصف أقدامك مع الإمام حتى ينصرف، لأن من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. لو تأملت في سورة القدر وما ذكره الله جل وعلا من منازل ومن مكانة عالية لهذه الليلة، سوف تلاحظ أن الله جل وعلا أنزل فيها القرآن وبه هداية البشر وسعادتهم في الدنيا وفي الآخرة، ما يدل عليه الاستفهام وما أدراك ما هي. عندما يعظم الله أمرا في كتابه فلا بد أن يكون هذا الأمر عظيما حقا. وما أدراك ما ليلة، ثم ينبئ نبيه عنها فيقول خير من 1000 شهر، ثم ينبئه فيقول إن الملائكة تنزل فيها، هم لا يتنزلون إلا بالخير والرحمات والبركات، ثم أنها سلام، لكثرة السلامة فيها من العقاب والعذاب، لكثرة ما يصعد إلى الله جل وعلا من طاعات عباده ومن أعمالهم الصالحة. وحسب هذه الليلة منزلة ومكانة أن الله أنزل في فضلها سورة كاملة تتلى إلى يوم القيامة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. لليلة القدر علامات أبرزها الطمأنينة، طمأنينة القلب، شراح الصدر، أن تجد في نفسك في هذه الليلة من الراحة ومن الطمأنينة وانشراح الصدر أكثر مما تجده في غيرها من سائر الليالي. سكينة النفس، طمأنينة القلب، ولذة في القيام، في الذكر، وفي قراءة القرآن. الله جل وعلا قد يري بعض عباده هذه الليلة في المنام، يعني قد يريه له، وهذا ليس من تخابيط الجمهور، هذا ثابت في الحديث الصحاح متفق عليه في البخاري ومسلم. والله جل وعلا قد يري بعض عباده هذه الليلة، وقد حصل لبعض الصحابة. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نعم، رأيت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كأن بيدي قطعة استبرق، نعم، فكأني
لا أريد مكانا في الجنة إلا طارت إليه. نعم، فكأني لا أريد مكانا في الجنة إلا طارت إليه. ثم قال ورأيت كأن اثنين أتياني أرادا أن يذهبا بي إلى النار فتلقاهما ملك فقال لم تبع خليها. نعم، فقصت حفصة على النبي صلى الله عليه وسلم إحدى رؤياه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. فكان عبد الله رضي الله عنه يصلي من الليل، وكانوا لا يزالون يقصون على النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا أنها في الليلة السابعة من العشر الأواخر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم أو رؤاكم قد تواطأت في العشر الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها من العشر الأواخر. الإنسان في هذه الليلة يجد من النشاط والهمة للطاعة واللذة للقيام والمناجاة والذكر والتحدث وقراءة القرآن والركوع والسجود أكثر مما يجده في غيرها من الليالي. العلامات المقارنة لليلة، علامات الله التي تأتي بعدها أظهرها أصحها أن الشمس تطلع في صبيحتها صافية ليس لها شعاع، تستطيع أن تنظر إليها كأنها لوح من فضة، ليس لها شعاع، ليست كعادتها في بقية الأيام. إيه قيمة الدلالة على علامات ليلة القدر؟ قال استبشار المجتهد في تلك الليلة. اجتهد مجتهد ثم رأى علامات هذه الليلة، فهذا بشرى له وتعظم في نفسه الرجاء في قيامه وفيما قدمه لربه في هذه الليلة، فيعظم رجاءه فيما فعله في ليلته تلك. اللهم اهدنا سواء السبيل يا رب العالمين. والدليل على قضية أن الشمس في صبيحة ليلة القدر تكون صافية ليس لها شعاع، هذا جاء في حديث صحيح أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. في حديث زر بن حبيش قال سألت أبي بن كعب رضي الله عنه فقلت إن أخاك ابن مسعود يقول من يقم الحول يصب ليلة القدر، يعني يقوم السنة كلها لابد هي لابد سوف يصيب ليلة القدر. يعني فقال رحمه الله أراد ألا يتكل الناس، أراد ألا يتكل الناس، أما إنه قد علم أنها في رمضان وأنها في العشر الأواخر وأنها ليلة 27، ثم حلف أبي بن كعب لا يستثني أنها ليلة 27. فقلت بأي شيء تقول ذلك يا أبا المنذر؟ فقال بالعلامة أو بالآية التي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها. كان أبي بن كعب يجزم ويقطع أن ليلة 27، وأهل العلم يقول أرجى ليلة في الليالي العشر ليلة 27 هي هذه الليلة. فأرجو أن تصبروا أنفسكم وأن تستبشروا وأن تجتهدوا وأن تضاعفوا الجهد. الخيل إذا كانت في المضمار وقربت الوصول إلى الغاية المنشودة تضاعف الجهد، فلا ينبغي أن يكون الخيل أذكى منا في تحصيل المقصود وفي نيل المراد. هينتهي رمضان يا أحبابي، للي تعب لسه أثار التعب عنده، ولا اللي فرط واستمتع بالباطل لسه لذة التفويض موجودة عنده. ده بينتهي وده بينتهي، لكن ما الذي يبقى من هذا وما الذي يبقى من ذاك؟ إن أهدى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل.
لا بعد رمضان أمام المسلسلات والفوازير وماتشات الكورة وكذا وكذا، وضيع أعظم ليالي العمر، أعظم ليالي العام ضيعها في أمور باطلة. هذه اللذة العاجلة التي حصلها ما بقي له منها شيء، بقيت الغصص والحسرات. هؤلاء الذين صفوا أقدامهم في قيام طويل بين يدي الله سبحانه، وأظمأوا نهاره وأسهروا ليله، ما بقي من تعب الظمأ ولا تعب السهر شيء، إنما بقي إن شاء الله الأجر والثواب. والقصة كلها هكذا تكون يوم القيامة، يؤتى بأنعم أهل الأرض من أهل النار يوم القيامة، فيصبغ في النار صبغة، ينغمس غمسة، ثم قال: هل رأيت نعيما قط؟ هل مر بك رخاء قط؟ فيقول: لا وعزتك ما رأيت نعيما قط ولا رأيت رخاء قط. ثم يؤتى بأبأس أهل الأرض من أهل الجنة يوم القيامة، فيصبغ في الجنة صبغة، ثم يقال: هل رأيت شقاء قط؟ هل مرت بك شدة قط؟ فيقول: لا وعزتك ما رأيت شقاء قط ولا مرت بك شدة قط. إن أهنى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل. أيضا إن أضنى عيشة قضيتها ذهبت أوجاعها والأجر حل. هذه كتلك. سيصبح رمضان خبرا بعد أن كان واقعا نعيشه. إننا بالأمس القريب كنا نهلل باستقبال رمضان، واليوم وفيما بقي من صيعات أو من أيام قلائل نحن في وداعه. يا راحلا وجميل الصبر يتبعه، هل من سبيل إلى لقياك يتفق؟ ما أنصفتك دموعي وهي جارية، ولا وفى لك قلبي وهو يحتاج. ما أنصفتك دموعي وهي جارية، ولا وفى لك قلبي وهو يحتاج. معنى مهم نختم به: هؤلاء الذين وفقهم الله جل وعلا الطاعة في هذا الشهر لابد أن يعلموا أن ما وفقوا إليه من طاعات وما بذلوه من إحسان لأنفسهم محض توفيق من الله عز وجل. احذر أن تدل به على ربك أو أن تمن به عليه. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. وقلنا إن العبد إذا رضي عن نفسه وعن طاعاتها فإن هذا من رعونات النفس ومن حماقاتها. الموفقون في أعقاب الطاعات يستغفرون، لأنهم يعلمون أنهم لم يؤدوها على الوجه الذي يليق بجلال الله عز وجل. الصلوات التي نؤديها، إن الرجل لا يقف في الصلاة لا يكتب له منها إلا نصفها، إلا ثلثها، إلا ربعها، إلى أن قال إلا عشرها. فيقف اثنان في الصف والفرق بينهما في المنزلة والمكانة كالفرق ما بين السماء والأرض. ولهذا قالوا إن أنين المذنبين التائبين أحب إلى الله من زجر المسبحين المدلين. أن تبيت نائما وتصبح نادما خير من أن تبيت قائما وتصبح معجبا. فين المقارنة؟ أن تبيت نائما وتصبح نادما حزين على ما ضاع منك خير من أن تبيت قائما وتصبح معجبا. اعلم أنه محض توفيق الله سبحانه، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. اللهم لولا أنت ما اهتدينا وما تصدقنا ولا صلينا. لا حول ولا قوة إلا بالله، أي لا تحول عن معصية الله ولا قوة على طاعة الله إلا بالله جل جلاله.
فأن يوفقك الله إلى طاعة هذه نعمة جديدة تستوجب شكرا جديدا، فإن وفقت إلى شكر هذه النعمة فهي نعمة أخرى، نعمة جديدة تستوجب شكرا جديدا. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله جل وعلا في أعقاب الحج ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. السلام عليكم، السلام عليكم فيه يعني صلاتي استغفر الله أول حاجة، صح ولا لا؟ أول حاجة استغفر الله استغفر الله. واحد شيخ عمي يقول هو الواحد يستغفر، قال مو عشان كان في دوشة دماغه كمان بيلف يمين وشمال، ما كانش فوكس في الصلاة، ما كانش مركز فيها، فضاعت منه أو ضاع منه كثير منها. النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن التفات المرء في صلاته قال ذلك اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. إذا وقف العبد يصلي يقول الله لملائكته ارفعوا الحجب، فإذا التفت عن ربه جل وعلا يمنة أم يسعى يقال للملائكة أرخوا الحجب. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لقيام هذه الليلة وبقية الليالي، وأن يجعلنا ممن شهدوا ليلة القدر فقاموها إيمانا واحتسابا فغفر لهم ما تقدم من ذنوبهم إنه ولي ذلك والقادر عليه. اصبروا أنفسكم على هذه الليلة وأروا الله من أنفسكم خيرا. إنه الاعتكاف عندما تدخلون إلى المسجد، والاعتكاف قلنا أقله لحظة، حتى لو أنت ماشي بعد ساعتين إنه اعتكاف يعني ساعتين اليوم، وعسى ربي جل وعلا أن يكتبك من القانتين الصالحين المعتقين من النار يوم يقوم الناس لرب العالمين. آمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وسلم، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.